السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا متابعينا من كل مكان بفيديو جديد. ان شاء الله هنعمل النهاردة البطاطس المحمرة بطريقة صحية جدا بدون ما نقليها في الزيت، بطريقة سهلة وبسيطة وهتعجبكم باذن الله. اول حاجة بجيب مقدار البطاطس اللي انا هعمله، المقدار اللي انت عايزاه، وبعد كده بقطعه بالحجم ده، يعني بخليها سميكة شوية، ما بخليش الصوابع تبقى رفيعة بالشكل ده. وحطيت عليها ميه واخدها دلوقتي اغليها على النار. انا هغليها لمده غلوتين فقط، يعني اول ما الميه تغلي عندي 1 2 اقوم طافيه على طول. انا مش هسلقها ولا هخليها حتى نص سوا، هو غلوتين فقط. بعد ما خدت معايا غلوه صفيتها بقى كويس من الميه اللي فيها. دلوقتي هضيف مقدار معلقه بس كبيره من زيت الزيتون. ما عندكيش زيت زيتون ممكن زيت ذره، ما عندكيش حتى لو زيت عادي، يعني كل اللي فيها ان انت بتاخدي معلقه كبيره واحده او معلقتين، غير طبعا ما انت هتقليها في كميه زيت غزيره. هقلبها كده. انا بحط الزيت هنا الاول عشان لما اجي اضيف التوابل عليها تمسك معايا. التوابل اللي انا هضيفها طبعا عندي الملح، زعتر، فلفل اسود، بابريكا، روزماري، شطه اختياري، وكمون. كلها حاجات بسيطه كده على حسب طبعا الكميه اللي انت هتضيفيها. هقلب بقى التوابل كويس معايا كده في البطاطس. بعد كده بجيب عندي الصاجه او الصينيه، اي حاجه اللي انت هتدخلها الفرن، وحطيت هنا عليها ورقه زبده، وهنزل هنا كده البطاطس بالتوابل بقى بمعلقه الزيت اللي فيها. بوزعها كده وبفردها. طبعا لازم تبقي عامله في حاجه واسعه بحيث مفيش بطاطس تبقى على بعضها، مفيش بطاطسايه جايه على التانيه يعني. ومسخنه بقى الفرن، هدخلها دلوقتي في الفرن عشان تستوي معايا. البطاطس خلاص طلعت معايا من الفرن، وطبعا اتحمرت مقرمشه. كل طبعا ما ترفعيها هتديك قرمشه اكتر لو انت عايزاها مقرمشه قوي. كده انت قدمتي بطاطس لاولادك صحيه بدون ان انت تقليها في زيت واضرار الزيت. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم ويكون عند حسن ظنكم. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.